صوت فلسطين يقدم الصحة والحياة، رحلة مع المختصين والخبراء في الصحة والحياة يتخللها تساؤلات وإجابات حول قضايا صحية وطبية مختلفة وبهدف حياة سليمة ومعافاة. الصحة والحياة، إعداد وتقديم نهى أبو سمعان، ومن الهندسة الإذاعية بسام محسن. مستمعينا الكرام، نحييكم من صوت فلسطين مع حلقة جديدة من برنامج الصحة والحياة. ففي حلقتنا لهذا اليوم مستمعينا، وبناء على طلب كثير من المستمعات والمستمعين، اخترنا لحضراتكم لنتحدث عن موضوع السعال بشكل عام وبأنواعه المختلفة المزمن والحاد. فهو أكثر من مجرد إزعاج للمريض، فبالإضافة إلى كونه يستنزف المريض جسديا، أيضا إنه قد يسبب النفور من قبل الأهل والزملاء في العمل ويدمر القدرة على النوم ليلا. مستمعينا، قد يترك ضحيته ممتلئا دائما بالغضب والإحباط، حيث يعتبر السعال أكثر الشكاوى شيوعا التي يتعرض لها الناس أو التي يعرضها الناس على الأطباء. فلمعرفة ما هو السعال وما هي أسبابه وما هي طريقة الوقاية والعلاج لهذا المرض، نستضيف معنا اليوم الدكتور شادي عوض، ماجستير وأخصائي الأمراض الصدرية والربو بمستشفى الشفاء بغزة. أهلا وسهلا فيك دكتور شادي، ضيف معنا في هذه الحلقة. أهلا بك دكتور شادي. يعني يا ريت في البداية لو تحدثنا عن السعال بشكل عام، وبالأخص يعني ما هو السعال المزمن، وهل يختلف عن سعال مرضي آخر بالنسبة للمرض؟ نعم، السعال بشكل عام نحن نتحدث على عرض وليس مرض. نعم، عرض وليس مرض، لأن السعال ليس مرض. السعال هو أحد الأعراض الشائعة انتشارا، ويعتبر السعال وسيلة الجسم لإزالة اللعاب والمخاط وإزالة الأجسام الغريبة في القصبة الهوائية أو الشعب الهوائية. نعم. السعال طبعا هي ردة فعل يتحكم بها وبحدوثها الجزء السفلي الأمامي من جزء الدماغ. نعم. طبعا أول شيء بصير اللي هي في الجزء السفلي بيدي اللي هي إشارات تمام للقطات الحسية اللي هي الموجودة طبعا في المجاري التنفسي لإرسال محفز نعم. لجذع الدماغ، ويتم عندها بوجود جسم غريب أو وجود التهاب يحدث هناك السعال. طبعا هذه ردة فعل. السعال يعتبر هي ردة فعل ناتج عن وجود جسم غريب أو وجود المخاط أو اللعاب داخل الشعب الهوائية. نعم. وهذا يعتبر تفعيل لعضلات التنفس والحجاب الحاجز. نعم. طبعا تعريف السعال هو يعني إحنا إذا بدنا نعرف السعال، هو في سعال مصحوب طبعا بيكون في البلغم والمخاط، وسعال يكون بدون اللي هو المخاط أو اللعاب. نعم. بتكون السعلة ناشفة عند المريض. نعم. هذه أكثر يعني أنواع السعال يعني أزمة بالنسبة للمريض، تسبب له أزمة. هي طبعا السعال الناشف بدون إخراج اللي هي البلغم بيكون صعب شوية على المريض. طبعا إحنا كما تحدثنا دكتور إنه يعني إنها يعني حتى ما بتخليه ينام في الليل. أكيد. نعم. طبعا هون إحنا بشكل عام طبعا اللي بنحكي عن موضوع السعال. نعم. طبعا اللي هي الشعب الهوائية هي بتكون عبارة عن اللي هو الإفراز أو مصدر إفراز المخاط من داخل الشعب الهوائية، ويتم طبعا هذا من أجل حماية الشعب الهوائية ومن التلوث اللي بيصير، فبتصير ردة الفعل وبصير اللي هو السعال. طبعا إذا بدنا نيجي نقول إحنا عن أعراض السعال. نعم. لكن أعراض السعال، لكن بدنا نيجي نقول إنه السعال ليس مرض. نعم. يعني مش إنك بتقدر أنت تحكي إنه هذا إنسان مريض بالسعال. نعم. لا، هذا عرض لمرض. نعم. تمام. عفوا دكتور، يعني قبل الحديث عن السعال يعني بشكل مفصل، نود أن نتحدث عن أنواع السعال. أنواع السعال هي هناك يوجد أنواع للسعال. السعال طبعا اللي هو المصحوب بالبلغم
والمخاط. في السعال اللي بيكون مدمدم بيكون معاه اللي هو بإخراج الدم. نعم. في اللي هو طبعا السعال اللي هو الناشف، يعني اللي بيكون ما في شيء مع أي بلغم. نعم. وفي إحنا بنحكي عنه السعال الديكي. نعم. اللي بصيب أكثر شيء الأطفال. نعم. نعم. طبعا الأسباب تاعتها إنه بتكون مصحوبة ببلغم أول شيء أو مخاط، وهذه طبعا بشكلها كل يعني مرض أو الناس نقول هو مرض، هو عرض وليس مرض كما تحدثت. نعم. وراح يعني توضح لنا إيش مرض وليس عرض. نعم. لكن كل يعني عرض باعتبار له أسباب وله أعراض. يا ريت لو توضح لنا عن كل نوع. طبعا إحنا حكينا بالنسبة للسعال بشكل عام. نعم. بنقول إنه إحنا إنه السعال بتكون أو بتكون مصحوبا في إفراز للبلغم. نعم. وإفراز اللي هو المخاط. مصدر هذا اللعاب طبعا بيكون داخل الرئتين أو في القصبات الهوائية. نعم. من هون بيكون كمان في مصدر اللي هو المصدر العلوي للتنفس عن طريق طبعا الأنف والجيوب الأنفية. نعم. بيتم اللي هو ينتقل اللعاب إلى الشعب الهوائية بسبب تأثير قوة الجاذبية على الجزء اللي هو الخلفي من الحلق. نعم. إحنا طبعا بدنا نيجي نحكي الأسباب متعددة. أول حاجة بدنا نقول إنه في مرض فيروسي، في اللي هو التلوث، وفي الأمراض المزمنة. نعم. وفي كمان اللي هو اللي إحنا بنحكي عنه الريفلكس، اللي هو الارتداد المعدي المعوي. نعم. طبعا إذا بدنا نيجي اللي هو نحكي سبب من أسباب السعال اللي هو المرض الفيروسي. نعم. طبعا المرض الفيروسي شائع جدا إنه صاحب السعال هذا هو وجود البلغم. نعم. من اللي هو الفيروس، يعني ممكن يكون في عدوى في هذا. نعم. صحيح. المرض. نعم. مثل شو؟ مثل نزلات البرد، الإنفلونزا، الرشح. نعم. في هذه الحالة طبعا بصير يحدث عادة اللي هو إفراز البلغم من المستوى اللي هو العلوي للتنفس. نعم. في عنا طبعا اللي هو التلوث. في التلوث يحدث سعال، وتكون طبعا اللي هي المجاري التنفس المتصلة بالرئتين هي اللي أصدرت اللي هي البلغم. نعم. مثل هذا التلوث يعني بتصير في حالات اللي هو الالتهاب الرئوي أو نعم. التهاب الشعب الهوائية، التهاب الجيوب أو الرشح. نعم. في كمان الأمراض المزمنة اللي هو بيسببها برضو السعال. بالنسبة للسعال كمرض مزمن دكتور، يعني كم الفترة الزمنية التي تمتد في هذا المرض حتى نقول أنه نعم. مزمن؟ نعم. هلا حوضح شغلة واحدة. احنا خلينا نحكي أول شيء الأمراض المزمنة المسببة للسعال. ما هو نعم. مرض مزمن. نعم. حيصبح السعال مزمن معه. نعم. لفترة يعني طويلة. نعم. تمتد ممكن لسنوات. نعم. ممكن لسنوات. ممكن السعال يجي لفترة أسبوع ويروح، لفترة يومين ويروح، ولكن متعددة بتكون على حسب نوع اللي هو المرض اللي عند الإنسان. نعم. المريض نفسه. طبعا الأمراض المزمنة الذي تشكل اللي هي سعال مزمن معها اللي هي احنا بنقول عنه انسداد الشعب الهوائية. نعم. هذا مرض مزمن اللي هو التليف الرئوي، تمدد الشعب الهوائية. طبعا هذا بيكون مع إفراز البلغم ولفترة طويلة بيكون اللي هو السعال. في عنا زي ما حكينا الريفلكس، الارتداد المعدي المريئي. طبعا هان بيكون في العصارة القلوية في المريء هي اللي بتسبب عن طريق الحمض هذا السعال. أوقات طبعا بيجي المريض احنا بنفحصه، ولما حتى هو بيستغرب يعني لما نقول له انه انت سبب السعال مش الرئتين، السبب اللي هي العامل الريفلكس اللي بيجي عندك من المعدة. نعم. تمام. هو اللي بيعمل قضية اللي هو السعال. نعم. هنا اذا احنا بدنا نحدد في موضوع بالنسبة للسعال المزمن. السعال المزمن احنا في عنا نظرية بتقول انه اذا السعال استمر اكثر من 4 أسابيع او 3 أسابيع. نعم. يجب اللي هو التوجه إلى الطبيب ونجري فحوصات أخرى، لأنه إحنا أوقات بنخاف غير المتداولة والمعروف عليها. نعم. والعقاقير الطبية صحيح. إذا امتد لهذه الفترة ممكن يتوجه نعم. لطبيب يعمل إجراءات أخرى. لأنه نعم. هان عنا إحنا بنصير نحكي في مواضيع وأمراض أخرى بيكون مش موضوعها سهل. يعني ممكن
إنه لما إحنا نقول للمريض بعد لك كحة 3 أو سعال 3 أسابيع، ممكن يكون المريض هذا صارت عنده عدوى، إنه عنده سل رئوي. نعم. هو السل الرئوي برضو من اللي بيعمل السعال لفترات طويلة. نعم، هو المرض الأساسي. نعم. طبعا السعال الغير معروف له السبب، طبعا هناك فحوصات وهناك أمور أخرى لتحديد سبب السعال. نعم. لأنه لو السعال مرض تختلف الأمور، لأنه هو عرض. في عنا السعال طبعا الديك اللي طرحنا فيه، بس إحنا نمر عليه مرور. السعال الديك هذا اللي بيصير عند اللي هو الأطفال. في من أسباب طبعا اللي هو السعال اللي هو البرد وفصل اللي هي الشتاء، وهذا راح نتحدث عنها في حلقة أخرى. نعم. هي أهم أسباب أو الأنواع. أنواع السعال. أنواع السعال والأسباب. نعم. دكتور، بماذا يختلف السعال المزمن عن السعال الحاد؟ السعال المزمن يختلف عن السعال الحاد في طريقة المرض أو في كينونة المرض الموجودة. يعني لما المريض يكون في عنده التهاب في جيوب الأنفية أو التهاب في منطقة معينة حادة في الجسم، يتم هذا السعال لفترة مصحوب في المرض وينتهي. نعم. وإذا كان أيضا يطول فترة هذا السعال إذا كان فيروسي. نعم. تطول فترة السعال. أما السعال المزمن يكون مصحوبا كما طرحنا بأمراض مزمنة، وهي اللي تؤدي إلى السعال المزمن. نعم. دكتور شادي، يعني من خلال حديثك تحدثت أن السعال عرض وليس مرض. نعم. ياريت لو توضح لنا هذه المقولة. تمام. مرض وليس عرض، يعني أنا لما أقول إنه التهاب الشعب الهوائية المزمن مرض وليس عرض، ولا عرض وليس مرض؟ هذا هو عرض وليس مرض. نعم. يعني شيء عرضي. هلا لما أقول التهاب الشعب الهوائية هذا مرض السكر هذا مرض، الضغط مرض، الربو مرض، لكن السعال ليس مرض. السعال عرض شيء عرضي. نعم. ناتج عن مرض. نعم. زي ما احنا بنقول سعال ارتفاع في درجة الحرارة، رعشة، هزال عام، هذه طبعا أعراض المرض. نعم. اللي بنطرحها. نعم. نعود أعراض السعال بشكل عام، سواء المزمن أو الحاد أو سعال الديكي. أعراض اللي زي ما طرحنا اللي هو السعال أو السعال هو يعني زي ما احنا نفسيها احنا بنعيد فيها، احنا بنقول انه نعم. اللي هو مرض يعني حقيقة السعال ومسبباته هي فقط يعني بعد ظهور أعراض أخرى أو إجراء فحوصات اللي هي جسدية أو تصويرية. نعم. تمام. هي بتبين الأعراض هو يعني ما بنفعش يكون في له عرض. نعم. السعال بنفعش أنا أقول سعال ولا هو عرض. نعم. لأنه هو عرض يظهر فجأة. يظهر فجأة. نعم. هل هناك من عوامل خطر للسعال دكتور أكيد. شادي؟ السعال هو إذا كان سعال يعني ناشف بالذات، أو إحنا عمالنا بنحكي عوامل الخطر اللي هي المضاعفات تاعته. نعم. إيش يعني اللي هي الخواطر أو المضاعفات تاعت السعال. طبعا إحنا من الأكثر شيوعا هي بتكون ألم في الصدر والبطن. نعم. تمام. في عدم القدرة في التحكم في البول. نعم. يعني بتلاقي كتير إحنا مرضى بالذات مرضى السكر لما بيجي بيقول لك دكتور أنا بسعل ما بقدرش أتحكم في البول، يعني بقدرش يصل الحمام، بيصير إيش مع الضغط. يعني مع نعم. الضغط. نعم. في اللي هو بيسبب أحيانا إلى نوبات اللي هي إلى نوبات الإغماء واللي هي الفقدان المؤقت للوعي. نعم. السؤال ممكن هذا في المتكرر مراحله المتأخرة؟ مش شرط. نعم. هي أصلا السؤال بتيجي على شكل أول شيء مبدئي وبعدين يتكاثر إذا نعم. لم يتم علاجه، فبيؤدي إلى فقدان اللي هو الوعي. هذا بسبب انخفاض العائد الوريدي من الدم إلى القلب، طبعا نتيجة الارتفاع الضغط الإيجابي في الصدر. لهيك بصير لما يكون في الضغط الارتفاع في الصدر يزيد. نعم. تمام. فيحصل اللي هو الإغماء. أحيانا تحصل اللي هو كسور في الأضلاع. نعم. من كثر شدة اللي هو السعال. نعم. وبالذات ممكن احنا يعني بالذات عند الناس المدخنين واللي عندهم أمراض اللي هو مزمنة بتكون شديدة جدا عندهم اللي هي مرض اللي هو عرض السعال.
نعم، هذه عوامل خطيرة بالنسبة للسعال قد نعم. يمر بها المريض في مراحله المتأخرة من المرض. دكتور، يعني هل يمكن أن يظهر السعال على يعني مع أعراض مرضية أخرى لصاحب هذا المرض؟ السعال ما بيجي يعني لحاله هيك، فيش نعم. إشي اسمه السعال يجي لحاله، فيش إشي اسمه حرارة تيجي لحالها. نعم. إلا في بيكون مسبب لهذا العرض. نعم. يعني السعال بيبقى لكن سبب. نجد بعض الأشخاص لديهم سعال ولكن ليس لديهم رشحات أو مش شرط، التهابات في بيكون أخرى. مشكلة عنده. نعم. يعني ما هو احنا مشكلتنا يعني انه الناس ما بتاخد بالها من شغله. يعني هو بيضلوا يسأل بيقول لك معي كحة. نعم. طب ما هو سبب الكحة؟ لانه انا حضرتك طرحت لك احنا احيانا لما يكون السعال متواصل لفترة طويلة وانه اخذ علاج وما استفادش وضلوا السعال وما فيش سبب عندي للسعال. نعم. احنا بنروح نعمل للمريض طبعا اللي هو منظار للشعب الهوائية عشان نعرف ايه السبب اللي هو السعال. محتمل يكون في جسم غريب في الشعب الهوائية. نعم. محتمل يكون في شيء يعني مسكر مجرى الهواء. نعود لتشخيص السعال المزمن، نعم. السعال الحاد، السعال الديكي. طبعا احنا في عملية التشخيص نرتكز أول شيء على العوامل أو اللي هي الأسباب أو المرض الرئيسي لقضية السعال. نعم. يعني أنا أجاني مثلا مريض بيسعل، طبعا أنا أول شيء أهم شيء إن مثلا أنا أعمل له اللي هو صورة أشعة للصدر، صورة أشعة للجيوب. نعم. مع فحص اللي هو الدم. على هواء الفحص المبدئي الموجود عندي أنا بحدد. نعم. إذا لم يتم تشخيص السعال عن طريق مثلا اللي هو الأشعات ومعرفة سبب المرض وأدى إلى عرض السعال، أنا ممكن أعمل له صورة مقطعية، ممكن أعمل له منظار للرئة. نعم. حتى أحدد ما هو يعني سبب السعال، وهذا من ضمن التشخيص حتى نضع اللي هو عرض السعال. دكتور، تحدثنا عن السعال بشكل عام بالنسبة للسعال كعرض وليس مرض، وأنه يصيب الأطفال ويصيب الكبار أيضا. نعم. تحدثنا عن الكبار، ماذا عن الأطفال؟ هل يعني يسبب هذا المرض خطورة بالنسبة لهم؟ طبعا هو خطورة زي ما طرحنا احنا السعال اللي هي طبعا الطفل بيصير لديه نهجة يعني الطفل خاصة سعال الديكي حتى له صوت خرخشة في الصدر. صحيح. نعم. هو طبعا الخطورة يعني مضمونها في الآلام اللي بتصير في مثلا طفل عنده سعال. طبعا بتكون مؤلمة جدا عليه قضية السعال، لأنه حتى الإنسان الواعي لما تيجي عنده قضية السعال بتكون صعبة عليه. الطفل ممكن نعم. زي ما احنا حكينا إذا كان مستمر لديه السعال يؤدي إلى عملية الاستفراغ عند الطفل. نعم. تؤدي إلى آلام في البطن، يؤدي إلى زي ما طرحنا حكاية عدم التحكم في البول، ممكن يغمى عليه. نعم. من كتر ويفقد الوعي من كتر اللي هي وجود اللي هو السعال الشديد عند الطفل. نعم. لكن الأم في داخل المنزل كيف يمكن أن تتصرف لتتغلب على هذا السعال إذا كانت غير مضطرة للذهاب إلى الطبيب المختص، خاصة في وقت الشتاء؟ هو أهم شيء في فترة الشتاء يعني يجب على الأم إنها دائما ما تعرض الطفل للبرد. نعم. ودائما لازم تديله هي السوائل الدافية، تلبسه ملابس دافية. طبعا إذا حدث شربه اللي هي زي ما طرحنا السوائل الدافية، ولكن إذا حدث السعال طبعا يجب التوجه إلى الطبيب، لأنه هناك حسابات أخرى لدينا. نحن يعني نضع التشخيص لكي نعرف ما هو السبب الذي أدى إلى هذا السعال. نعم. إذا ننصح الأم للتوجه للطبيب المختص وليس إلى صيدلية لأخذ لا الدواء. صيدلية لا أكيد. نعم. طبعا لا. يعني في بعض الأمهات بتشتري الدواء وخلص ما هي المشكلة اللي إحنا بنواجهها، لأنه إحنا كتير بنلاقي حالات من وراء حكاية شرية الدواء إلها مضاعفات كتيرة يعني. نعم. لأنه ممكن يكون تشخيص المرض هو اللي لما يروح على الصيدلية. نعم. الصيدلي بيديله بيتعامل معاه إنه جاي عنده كحة سعال، يعني بيديه خلص هذا دواء للسعال، خد دواء للسعال. نعم. هو بيعالج الشيء الموجود ولكن بيعالجش السبب الرئيسي. نعم. طبعا المريض هو ما بده مسكن،
هو بده يعالج نفسه عشان ما تصير حكاية السعال. يعني هو إذا أخذ دواء بس عشان يعالج السعال، بعد ما يخلص الدواء حتضلها السعلة موجودة، لأنه ما عالجش السبب الرئيسي، المرض الرئيسي اللي أنتجت عنه حكاية السعال. يعني ممكن يرجع السعال بعد العلاج بدون إذا لم يتم طبيب. تشخيص أعراض السعال أو سببه. نعم. دكتور شادي، يعني الوقاية خير من العلاج كما دائما نسمع هذه المقولة. ما هي طرق الوقاية من الإصابة بالسعال؟ طبعا السعال زي ما طرحنا إحنا في يكون له عدة أسباب، منها الأسباب الحادة والأسباب المزمنة. نعم. يعني سعال بيكون سببه مثلا إنفلونزا أو نزلة برد أو رشح، الأمور هذه، أو اللي هو نقول سل رئوي، هذه الأمراض تؤدي إلى عملية العدوى. نعم. فعشان أنا أتقي شر هذا السعال يجب أن يعني المريض المفلوز أو اللي عنده نزلات البرد إنه ما يكح في وجهه، أو لأنه هذا يتم عملية نقل الفيروس عن طريق الرذاذ. طبعا يجب بشكل عام إنه ما اللي هو يلامس الأسطح اللي هي أسطح المكاتب أو أسطح الدرابزين والأمور هاي، في إنه يلامس إيده بالذات في فصل الشتاء. نعم. لأنه تكثر قضية الفيروسات في فصل الشتاء. نعم. طبعا قضية التدخين نعم. هذه لنفسها هي مسبب من أسباب اللي هو السعال. نعم. لأنه ينتج عن التدخين مرض مزمن. نعم. وهو الذي يؤدي إلى عملية السعال وإفرازات كميات من البلغم. نعم. يجب أن التدخين بيثيرها. نعم. يجب أن يكون في مناطق اللي هي دافئة وملابس دافئة. نعم. لكي يعني ما يحصل هذه حكاية اللي هي السعال عنده. نعم. نأتي لطرق العلاج دكتور للسعال، خاصة السعال المزمن، هذا المرض المزعج للمريض ومن يحيطون به. تمام. بالنسبة للسعال وعلاجه زي ما طرحنا أنا، في طبعا اللي هي أدوية هي مقشعات للسعال أو ضد اللي هو السعال. نعم. ولكن هناك يأتيني المريض لديه على سبيل المثال اللي هو عرض أو مرض نزلات البرد أو الرشح أو الإنفلونزا أو الالتهاب، فهذه يحدث منها عرض السعال. نعم. يجب له إعطاء، إذا كان بكتيريا التهاب بكتيري يجب أن أوصف له مضاد حيوي ودواء لكي يعالج عملية السعال. يعني إحنا بنعالج مرض وعرض الاثنين. نعم. مع بعض. نعم. دكتور، بالنسبة لطريقة العلاج، هل يمكن للعلاج بالنسبة للمريض الذي لا يضطر للذهاب إلى الطبيب المختص، خاصة المتواجد في داخل البيت، للأعشاب والمشروبات الدافئة لها تأثير إيجابي بالنسبة للمرض؟ طبعا لها تأثير إيجابي بالنسبة للسعال، ولكن أنا برضو أرجع وبأكد لأنه لن يحدث السعال إلا بوجود مرض. نعم. فيجب علي أن أعالج المرض حتى أوقف عملية السعال. نعم. نصائح وإرشادات أخيرة تود أن توجهها لجمهورنا الكريم فيما يتعلق بالسعال بأشكاله المتنوعة؟ يعني هي بالنسبة للنصائح أهم شيء عند يعني الجمهور يعني العزيز المستمع، يعني يجب أن يعلم شيء مهم، بأنه إذا حدث عنده سعال وطال فترة السعال أكثر من أسبوع يجب التوجه إلى الطبيب. واحد، يجب أن يعني عدم اللي هو التلامس أو عدم كيف أحكي لك يعني نقل الفيروس من الطريق أو غير مباشرة من الطريق المريض. يعني المريض المفلوز لازم إحنا نتقي اللي هو شر اللي هو الفيروس الموجود عنده. نعم. مش لازم يعني إنه إحنا نكون واقفين في وجهه أو نتعامل معه مباشر. نعم. أو اللي هو يعني نتعامل معه. كمان حتى المريض في الإنفلونزا أو في النزلات يعني أشياء خاصة بعيدة حتى نفس المريض يعني يجب إنه يكون في فترة اللي هو المرض يعني موجود في البيت حتى ما نعم. اللي هو يأثر أو يعدي الناس التانيين. عدم اللي هو التعامل مع أماكن أخرى إلا وهي أن يتعامل فقط مع الطبيب. نعم. لكي يوصف له العلاج المناسب، لأن كما طرحنا يجب علينا معالجة السبب الرئيسي. نعم. لموضوع السعال.
نعم، هل من نصائح أخرى بالنسبة للمحيطين بالمريض؟ أكيد. بالنسبة للمحيطين للمريض، يعني إحنا في عنا عادة، على سبيل المثال أنا بدي أحكي لك إياها. عنا عادة اللي هي سواء عند الرجال أو عند الستات، إذا شافوا واحد مش شايفينه يومين ثلاثة بيسلموا عليه ببوسوا بعض. نعم. هذا الموضوع يعني عن جد يعني موضوع مثير يعني للغرابة، لأنه حتى لو كان مريض. نعم. لو كان مريض، يعني أنا مش عارف إيش وين الموضوع في الاشتياق والمحبة في القضية. نعم. يعني هذه بتؤدي إلى نقل الفيروس بصورة سريعة. نعم. يعني خلص مريض، يعني مش لازم إنه يكون في عنده اتصال مباشر مع المريض. أكيد. حتى ما يتم اللي هو العدوى تاعته. يعني أنا كمان حتى بنصح المرضى المزمنين اللي هم مرضى السكر، مرضى الضغط، مرضى الانسداد الشعب الهوائية أو التمدد أو التليف، إنه إذا كان حتى مريض عنده إنفلونزا حادة، عدم التعرض أو عدم الاتصال به. يعني هي نعم. كلها يوم يومين وبتلاقيه المريض يعني بطيب، يعني لأنه حتى ما يتأثرش فيه، لأنه بتكون المناعة عنده ضعيفة. نعم. فبتم العدوى بشكل مباشر. لكن الفيروس دكتور هل ينتقل في الفترة الأخيرة من المرض أم في أي فترة؟ مش شرط، لأنه هو بيعدي على طريق الرذاذ. يعني واحد نعم. عطس قدام واحد أو كح قدامه ممكن يعديه. ممكن العدوى واردة. نعم. في أي وقت، بمجرد حدوث المرض. نعم. إذن إلى هنا مستمعينا نصل بكم إلى ختام هذه الحلقة من برنامج الصحة والحياة، حيث نشكر ضيفنا الكريم الدكتور شادي عوض، ماجستير وأخصائي الأمراض الصدرية والربو بمستشفى الشفاء بغزة. شكرا لك دكتور شادي. في الختام تحياتي لكم من الإعداد والتقديم نهى أبو سمعان، وكل التحية أيضا من الزميل في الهندسة الإذاعية محمود مشتهى. شكرا لمتابعتكم وإلى اللقاء.